ال Kreditkarte kostenlos، يعني هي ببلاش بيعطوك اياها، بتقدر تسحب 1000 2000 اورو وهكذا. هاي ال Kreditkarte. السلام عليكم. طبعا من الشغلات المهمة كثير كثير لكل واحد عايش في ألمانيا إنه يبعد عن إشي اسمه Kreditkarte، اللي أكثر أغلب أخواننا وأصحابنا واقعين فيها، اللي هي ال Kreditkarte kostenlos، يعني هي ببلاش بيعطوك إياها، بتقدر تسحب 1000 2000 أورو وهكذا. هاي ال Kreditkarte ضرورية في ألمانيا للناس اللي بيسافروا، يعني واحد عنده سفر بده يسافر على سوريا على الأردن وبده يحجز تذكرة طيارة، لما يكون عنده ال Kreditkarte أو ال Visa Card بيقدر يدفع عن طريقها بسهولة وبسلاسة. أما إذا فيش عنده Kreditkarte بيكون فيها شوية صعوبات. عشان هيك لأي واحد عايش في ألمانيا ال Kreditkarte مو ضرورية إلك جد، يعني هاي ابعد عنها كثير كثير، لأنه أكثر بتدخل مشاكل، بتدخل الناس في ال Schufa، اللي هي إنه يكون اسمه مسجل بال Schufa عن طريق ال Kreditkarte. تحياتي للجميع، أبو صالح الدلكي.